غير هاد اللقطة هادي، هادشي اللي بغيتو. ها انتم حكيمي داك القادومه بحال شي خياط هارب من الستينات. السلام عليكم الاخوان. جنوب افريقيا ولات كابوس اصاحبي. تخيلوا خرجتنا من جميع البطولات في جميع الفئات. ما يمكنش، ما يمكنش. دابا حنايا زعما المغرب وغادي ننظموا كاس افريقيا وعندنا لعابه واعرين وعندنا مدرسه واعرة ديال كره القدم وفعلا اللعابه واعرين، ولكن علاش خسرنا اصاحبي هذا الماتش؟ ما كانش خصنا نخسروا كاع الماتش ديال اليوم. كانوا اللعابه واعرين ديال بصح، كانوا واحد الاخطاء، ولكن كان عندنا حنا هاد ال finale كان خصنا نديوه، كنا نديو فيها كاس نفتخروا به ونسدوا الفم ديال المنتخبات العربية اللي كاينه في هاد افريقيا. تيبقاو عليك حنا عندنا والمغرب ما عرفتش كيفاش داير وما عندوش. كنا غادي هاد النقطة غادي نطرقوا لها، والنقطة الثانية كنا غادي ننتقموا اصاحبي، كنا شتو جنوب افريقيا ننتقموا منها. راك تشوفوا كيفاش يديروا. تخيلوا معايا، شوف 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 غير هاد اللقطة هادي، هادشي اللي بغيتو. ها انتم لا ما كيطنزوا علينا بهاد الشطحه ديال الغوريلات بحال شي كينكو جالس يشطح لنا هنايا. الا عجباتكم هادي سرنا الصراحه، سرنا كاس افريقيا. حكيمي داك القادومه بحال شي خياط هارب من الستينات، ضرب بيلانتي، ضرب مضيعو، خلانا جالسين الدماغ ديالنا تيغلي. دابا هادو، ها انت، هادو البطولة كاملة هما لاعبين واعرين وقصاو مصر وكلشي هو هذاك، جاو لل finale. السيد ما عرفتش شنو سميتو، عاد بان له هو ماشي في نهارو، عاد مضيع لنا صاحبي داك الفرص. والله الا حشومه عليك اقسم بالله. والمدرب اصاحبي بان لك الدري هكايا ماشي هو هذاك، ماشي في نهارو، ما خدامش لهاد الماتش، زمتوه صافي اصاحبي. changer، قلب، دير شي حركه. على فقصة، على فقصة خوتي، على فقصة، على فقصة. تخيلوا حتى السيدات، انا ما كنتش عارفه، حتى الماتش، حتى الكره النسويه، المنتخب المغربي الاسدات الاطلس حتى هما قصاوهم اسدات ديال جنوب افريقيا، داو لهم الكاس من المغرب. يلا زيد اجتهاد. شوف هاد جنوب افريقيا خصنا نديرو معها الحل. ودابا راه غادي ننظموا ان شاء الله كاس افريقيا في المغرب. راه مشكلة لا عاودنا طحنا معاهم وداروا لنا هكا في بلادنا. تخيلوا الكاس الوحيد اللي غنقدروا نديوه دابا حاليا. تخيل المنتخب المغربي في احسن نسخه حاليا، top اللعابه، والمدرب الركراكي ما عرفت شنو باغي يدير، staff وما عرفت شنو داك الشيء، وفي الاخر تجي جنوب افريقيا ويجي داك المدرب داك الراس بيض بحال الوقيده يوقع عليك. يقول الركراكي، يقول له تلعب بنفس الخطة ديما، ساهل غير ربحوك، ويربحوا فعلا ويقدر يربحوا. مشكلة والله الا لا مشكلة مع هاد الصراع، مع هاد الافكار اللي تيجيوني دابا شاداني الخلعه. وقيلا تنقول كون يخلاو هاد كاس افريقيا شي دولة واحدة اخرى تنظمو، تنشوفو كيفاش نديرو مع جنوب افريقيا. ها هو هادشي اللي كاين اخوتي. المهم الا بانت لكم شي حاجة خليو لي الراي ديالكم في التعليقات. الا كنتي مفقوس قول اخويا، قول خويا، خويا قلبك، اشرح لي عافاك، بغيت نعرف شنو وقع، علاش حنا خسرنا بجميع الفئات، كنخسروا مع جنوب افريقيا مؤخرا. عافاك الا ما اشرحها لي. وتهلاو، السلام عليكم.